يعني بن غفير هيدا أجوى وجه للعدو عم نشوفه قدامنا live. هود العالم هن اللي بالحكم بإسرائيل. في ناس بيقولوا إنه بن غفير ما بيمثل إسرائيل. طيب وسموتريتش؟ امبارح سموتريتش كان عم بيقول إنه بده قد ما في ياخد أراضي من لبنان وسوريا. سموتريتش كمان ما بيمثل إسرائيل. ونتنياهو المعارضة كمان بتقول عنه إنه ما بيمثل إسرائيل وإنه he's hijacking الدولة. شو آخر شي؟ مين بيمثل إسرائيل؟ رح يطلع الفلسطينية بالآخر. نحن رايحين لعند هودي العالم اللي بيمثلوا أو ما بعرف إذا بيمثلوا إسرائيل، وعم نقول لهم تعوا خذوا فرقة من الجيش اللبناني من عنا ودربوها انتو، يعني خليها بيناتكم الخبرية، خليهم انه ينزعوا سلاح الحزب. وشايفين هالشغلة منطقية أكتر من إنه نقول له للحزب تعمل فرقة تحت الجيش اللبناني. يعني رحنا من outsourcing لإيران ل outsourcing لإيران وإسرائيل، هيك بقبروا بعضهم عنا بلبنان ونحن مننطنط بيناتهم، بدل ما نجي ونحشر حالنا بين الحزب وإيران ونعمل deal بين الاثنين، مش بين الاثنين، بين الثلاثة، تحت سقف الدولة، مش فوقها ويمينها وشمالها ومستملحها، no، تحتها. مش عم نلعب غميضة نحن. ما قرب يا خيي، ما هيدا الحزب إذا مش كله، طيب ما نصه لبناني. ما بعرف، يعني انتو شايفين منطقي أكتر إنه نروح نتحالف مع أمريكا وإسرائيل العدو وأعمل deal معهم ضد حزب لبناني وفايت معك بالحكومة كمان؟ ولك هذا شو ما عملت، شو ما عملت بالآخر رح تقعد وتتفاوض معه. وأقرب لك، لك يا خيي، لك وينه بالحكومة؟ انت بس اعمل اجتماع حكومة وتفاوض معهم ند بالند، مش مثل ما عم تتفاوض هلأ مع الجيران. وليك الجيران ممكن كتير بس يصيروا بقلب البيت انه يغيروا رأيهم كمان، مش ممكن، اكيد اكيد بغيروا. يلا okay، يلا bye.